مو قلتي لي عطا هون؟ وينه؟ عطا راح وانا كذبت عليك. لك يا بنت الناس فهميها بقى، ما بيجوز فوت على بيتك بهالوقت وانت مو حرمتي، ما بيجوز شرعا، ما بيجوز. معروف خلص بقى، انت عم تكذب على حالك ولا عم تكذب علي؟ لك انا بعرف من عيونك انه انت اشتقت لي وانه عم تكابر وندمان لانك طلقتني، شو رايك بقى؟ لا مالي ندمان، هالحكي ماله اساس من الصحة. اصلا انا ما بسمح لحالي اطلع على حرمة مو حرمتي وعلى ذمة رجال تاني. معروف؟ طب اطلع علي شوي، بحياة كل شيء غالي على قلبك، ما اشتقت لي؟ طب ما حنيت لي؟ لك اتقي الله يا مخلوقة، اتقي الله. يا اخي شو بدك مني؟ انا بحب فوت على جهنم، بدفع عمري كله بس اقضي يومين حلوين معك، الله يخليك. لك اوه علينا. تعي افتحي الباب احسن ما جمع عليكي امة لا اله الا الله. ها؟ ما رح افتح لك. لا حول الله، دينا بكسر الباب. ها؟ طيب رح افتح لك، بس بدي اياك تعرف انه قلبي عم يتقطع وانت رايح من عندي. معروف انا بحبك، بحبك كثير، ليش هيك عم تعمل معي؟ خلصينا دينا، الله يرضى عليكي خلصينا، لا اله الا الله. طيب خلص لا تعصب، رح افتح لك. بدي اقول لك شغله صغيرة قبل ما تروح. قولي. طب بس تذكر الايام هيك الحلوة بيناتنا اللي عشناها مع بعض، مو انت كنت تقلي انه الدنيا لها طعمه ثانية معك يا دينا؟ الله يخليك. افتحي لي، افتحي لي. رح افتح لك. شرف. ما حضرت، والله ما حضرت. تفضل حجي. يسلموا يا اختي، يسلموا. تفضل. والله نسيت باكيتي بالسيارة لك عطاء، لا انزل جيبه. انا حجي، انا بنزل بجيبه، اعطيني المفتاح. يرضى عليك، سناول لي الباكيت. لا تطول. لا بسرعة. شو هالحظ اللي لإلي هاد؟ بنفس اليوم شوفك صبح ومساء، شو بطن امي داعي لي؟ لك كني بقى، انا عطا حكالي على شغلات عم تصير بينكم، وطلب مني اتدخل لانه هو شريكي ورايدك. وانا مو رايدته، رايدتك لإلك، واذا بتعملي باصبعتك هيك بدون ما افكر خلال ثواني بتلاقيني قدامك. لك حاجتك، انا جاي اوفق بيناتكم، مو وقت ولا حكي. شبك معروف؟ هلا انا قاعدة عم اقول لك انه انا بحبك وانت عم تحاكيني عن عطا الاجدب. لا خلصينا، رجعي لمطرحك، عيب اللي عم تعمليه، عيب. ليش عيب؟ ليش عطا ما حكى لك شو عم يصير بيني وبينه؟ ما قال لك انه انا مو طايقته وما بخليه يلمسني؟ لك واحد اجدب بحياته ما شاف ظفر بنت، شلون بده يقدر مرة بشكلي ويعطيها اللي بدها اياه؟ لك انت مو بدك السترة؟ لا بالدين ولا بالقانون ولا بشرع بالدنيا كلها بيجبر مرة تعيش مع واحد مقصر معها، ليه لا اقبل انا؟ لك ارجعي لمحلك، ارجعي. ايه حاضر، ان شاء الله بتقبرني هالروزة. اهلين عمي عطا. تفضل حجي. يسلموا ايديك، عذبناك. ايه اختي، هي اجى عطا وخلينا نحكي بحضوره، وان شاء الله بتكون جيتي محضر خير.